الساعة 3:45 الصبح. هاي سابع مرة بنسجل معكرونة بالبشاميل. تعالوا معي يا شباب. زيت زيتون بالطنجرة مع شوية ملح. مية لازم تكون بتغلي، إذا المي ما بتغلي بتعجن. تمسك المعكرونة، نقي المعكرونة بدك إياها. طبعا مرتي بتطلع على المعكرونات بتشوف أغلى واحدة بتجيب لنا إياها إيطالية، بدها 8 دقايق بكون مكتوب على المغلف، استعملها. حطها بالمية وبعدين بتتركها وتصفيها. هلا هون بطنجرة تانية بتحط الزيت، بتحط بصلتين مع شوية ملح وفلفل وتومة منشفة، وما بنعرف ليش بس كمان برضه بصل منشف، بصل منشف وبصل عادي بعرفش ليش، وسبع بهارات وشوية قرفة وشوية زنجبيل. وبتمسك تقريبا كيلو لحمة وبتجهزها للموضوع. طبعا هاي حطينا كل البهارات، حرك شوية، نار هادية ما تشعطها، ونزل اللحمة هون. إذا بتحب اللحمة بدهن أكثر تزيد، إذا ما بدك مش مشكلة. حط رب البندورة وحركها حركها لحتى تصير بهذا المبدأ. شوية مي، اتركها مي هادية، خليها ترتاح. طنجرة ثالثة، طبعا طناجر عندنا معبى، تمسك شوية طحين وتبلش تقلبه على النار لنحمصه. لاحظ قديش بعل، قديش بدك تضلك تشتغل بشكل طويل، بس بالأخير ممتاز يعني ما بتكبتل. حط عليها شوية زبدة وبتدوبها. كل ما بتشوفها صارت كويسة هيك بتبلش تكيف عليها، زدت عليها شوية حليب. هاي ممتازة هون. فكرنا حالنا خلصنا، لا زيد حليب. فكرنا خلصنا، زيد حليب. كل ما تفكر حالك خلصت زيد حليب. تزهق حالك. طبعا خلصنا هاي شكلها زي البقرة، الكوب تبعها، بس ما في إشكالية، زيد حليب. شفت هاي فكرت أنا هون صراحة هون فكرت خلص، شوف ما أحلاها شكلها زي بطاطا مفغص. لا زيد حليب، بضلك تزيد حليب لحتى تزهق حالك. شوف كيف بعدين هلا بعد شوي بتصير تطلع الأداة، وهي الحليب يا سلام، انزل نزول هيك عليه. بتجيب شوية ملح. طبعا أنا بقول يعني في كتير ملح بنستعمله، بس مرتي بتقولنا المهم طالما الملح بنستعمله صخري أو بحري ما في إشكالية، بكون ممتاز. بتمسك كمان زبدة، بتبلش تنزل هاي المعكرونة. هي ما بتحطه كله، بتحط نص تقريبا. بتجيب الصوص تنزل فيها، بتحرك فيه. بعدين بتجيب الصوص البيضة بتحطها فوقيه، وبترش عليها شوية ايش، احذروا معي، جبنة. بعدين بترد كمان مرة بتعيد معكرونة وصوص وجبنة. بعدين بس تخلص كل هذا الحكي ما تنساش الجبنة طبعا والصوص التاني البيضة، تحركه سويه مرتب. هون بتحط جبنة أكثر مشان رح تحمر الوجه تبعها. نحطها بالفرن تقريبا 175 درجة. شفت لكم إياه هاي المرة سلسيوس، عرفتوا الفرن هاي 350. تحمرها، شوف ماسكاها. صحتين يا شباب.